ضربة بإنش واحد ترمي الخصم لمترين إلى الوراء. خفة في الحركة وسرعة بالكاد التقطتها عدسات الكاميرا. قوة عضلية وتحكم بدني لم يرى مثله من قبل. كيف تمكن بروس لي من بلوغ هذه القوة؟ جميعنا نعلم أن بروس لي كان يتمتع بقدرات مثيرة للدهشة، وأقل وصف له وأنه قد كان إنسانا خارقا. لكن قبل أن يصبح ما أصبح عليه، كان بروس باحثا متعمقا في أبحاثه، فقد كانت له رغبة جامحة في معرفة جميع الطرق الممكنة ليزداد قوة، كما درس مجمل العلوم اللازمة لتطوير جسمه بالكامل. وحينما قام بتطبيق دراساته في تدريباته، تحصل على جسد صلب ذو سرعة فائقة. فمن بين قدراته الشهيرة كانت هجماته المدمرة والسريعة، خفة حركته عند القتال، ضربة الإنش، وإتقان بدني مكنه من أداء تمرين الضغط بإصبعين. فما الذي كان يفعله المعلم لي خلف الكواليس لتحقيق قدرات كهذه؟ كيف تدرب بروس لي؟ رغم أنه كان خفيف الوزن ولم يمتلك كتلة عضلية زائدة، إلا أن لي كان يحظى بقوة بدنية صلبة، والسبب يعود لما يسمى بالإيزومتريكس ضد مقاومة ثابتة، نوع من التدريب يتم عبر الحفاظ على وضعية انقباض معينة تحت أقصى توتر عضلي ممكن. وكان بروس لي من أشد المؤيدين لهذا التدريب، الذي تعود جذوره إلى العصور القديمة، حيث استخدمته العديد من الحضارات في تدريبات القوة والتحمل، خاصة في الفنون القتالية الشرقية مثل الكونغ فو، حيث كانت هنالك تمارين تعتمد على الثبات في وضعية معينة لاستهداف تطوير القوة الداخلية. إلى أن عاد علماء الرياضة واللياقة في العصر الحديث اكتشاف الإيزومتريك كوسيلة فعالة لبناء القوة دون الحاجة إلى معدات ثقيلة، وبطريقة إبداعية ومبتكرة. كان المعلم لي يستخدم هذا التدريب لرفع القوة والطاقة الانفجارية دون تحصيل كتلة عضلية زائدة. فكيف كان يستخدمه؟ إما بالضغط أو سحب وزن ثابت بأقصى جهد، أو الحفاظ على وضعية تدريبية محددة لفترات طويلة دون تحرك. هذه التمارين تزيد من التحفيز العصبي مع تفعيل أكبر للألياف العضلية، بالتالي تمنح القدرة على تأدية باقي الحركات بسرعة وتحكم، وتوليد أقصى قوة عند الهجمات بلمح البصر، كما تجعل العضلات صلبة كالصخر. ولكل من يتساءل عن كيفية تقوية الأعصاب، فهذا النوع من التمارين هو من أفضل التمارين التي صممت خصيصا لذلك، لأنه يمكن أداء التمارين الأخرى بنسبة جهد معينة حسب رغبتك، ولكن هذا النوع من التدريب يجبرك على استخدام 100% من الجهد أثناء الأداء. فلماذا فضل بروس لي التمارين الإيزومترية؟ هذا التدريب يطور القوة القصوى، حيث أنه يحاكي الجهد الذي يتم بذله عند أداء تكرار ديناميكي بقوة كاملة دون الضغط الناتج عن استخدام الأوزان الثقيلة. الميزة الرئيسية تكمن في الكفاءة العصبية، حيث أن التمارين الإيزومترية تنشط وحدات حركية أكثر من التمارين العادية، بالتالي ترفع من قدرة الجسم على توليد القوة القصوى عند الطلب. كما أن الجهاز العصبي يعامل الضغط ضد جسم ثابت بنفس طريقة رفع أقصى وزن، بالتالي يطور مسارات عصبية أقوى للقوة الانفجارية دون نمو عضلي مفرط. فلا تستغرب إذا رأيت مقاتلا نحيلا قادرا على القضاء على خصم أضخم منه بلكمة واحدة، لأنه على الأرجح يعتمد أداء هذا التدريب خلف الكواليس. ومن الجدير بالذكر أن هذا التدريب قد ساهم في تحسين كفاءة بروس لي في الحركة والقتال، خاصة في قدراته الاستثنائية مثل ضربة الإنش وتمرين الضغط بإصبعين. فكيف كان بروس يؤدي هذه التدريب؟ وفقا لكتاب بروس لي فن التعبير عن الجسم البشري، فقد قام المعلم لي بتبسيط نظام تدريب الإيزومتري إلى 8 تمارين رئيسية، ثم تصميمها لاستهداف مجموعات عضلية وأنماط حركية مختلفة، والتي كانت كالتالي: تثبيت الضغط العلوي، الذي يتم عبر تثبيت البار ب3 بوصات أسفل وضعية القفل في تمرين الضغط العلوي. الارتفاع على رؤوس الأصابع مع وضع البار على الأكتاف في أعلى وضعية القرفساء، وتثبيت رفع الكاحلين. تثبيت السحب
عبر تثبيت بار ب6 بوصات أسفل الوركين أثناء السحب للأعلى مع رفع الكاحلين. تثبيت القرفصاء المتوازي من خلال تثبيت وضعية القرفصاء مع الفخذين موازيين للأرض. تثبيت هز الكتف عن طريق رفع البار الثابت بارتفاع اليدين والحفاظ على الوضعية. تثبيت الرفع الميت، يعني تثبيت وضعية الرفع الميت ببوصتين أسفل الركبتين. وتثبيت القرفصاء الجزئي من خلال تثبيت وضعية القرفصاء بربع المسافة من الأسفل. كان بروس يستمر في تثبيت كل وضعية لمدة تستمر من 6 إلى 12 ثانية، ولم يتم تحديد العدد الدقيق للمجموعات. على الأرجح ستكون 3 مجموعات من تكرار واحد لكل تمرين. وبجانب القوة الجسدية والخفة، كان بروس معروفا بهجماته الانفجارية والمدمرة، وهو ما تم تأكيده بمجرد النظر إلى تدريباته على كيس اللكم أو ركلته الجانبية. إضافة إلى ذلك، كانت لكمته الشهيرة ضربة الإنش سلاحا مشحونا بكمية هائلة من القوة الانفجارية، حيث كان لدى المعلم لي القدرة على توليد أقصى قوة في وقت وجيز، لأنه قام بتكييف تدريباته لتحقيق ذلك. فبجانب التمارين الإيزومترية التي شرحناها مسبقا، اعتاد لي على أداء ما يسمى بتدريبات السرعة. أسلوب رفع الأثقال يتم عن طريق تحريك الأوزان بأسرع ما يمكن لتدريب التسارع وإنتاج القوة. فقد درس بروس لي كفاءة التدريب بالأوزان، لذلك كان يؤدي تمارين الأوزان التقليدية لرفع الأثقال، ولكن بلمسته الخاصة، حيث كان يؤدي كل تكرار بوتيرة سريعة لإجبار العضلات على التسارع خلال الحركة، وبالتالي تطوير تجنيد الألياف السريعة إلى أقصى مستوى. من الجدير بالذكر أنه في ذلك الحين لم يعتد الملاكمون على استخدام الأوزان في تدريباتهم، واعتمدوا بشكل رئيسي على تدريبات وزن الجسم لتحقيق القوة الانفجارية. لكن في السنوات الأخيرة تم تأكيد كفاءة هذه الطريقة لزيادة قوة الهجمات، وأصبح من الشائع استخدامها من طرف المقاتلين. وهذا يؤكد كيف أن اكتشافات بروس كانت سابقة لعصره. لذلك سنكتفي هنا بعرض أساليب بروس لي التدريبية، لكن لنلقي نظرة عن مدى الكفاءة التي حققتها هذه الأساليب في ترسانة أسلحته، وخاصة لكمته الشهيرة ضربة الإنش. Bang like that, knocked me into the chair. The chair fell down. I rolled over into the corner with a 1-inch punch. Bruce was famous for this thing. He had a 1-inch hit he would do. And he would literally move his hand 1 inch and send you across the room. يعتمد علم اللكم على هذا التسلسل: إرخاء العضلات، تثبيت القدمين، امتصاص القوة من الأرض كما في القفز، ونقل الطاقة من الساقين إلى الوركين، ثم إلى الجذع، ثم إلى الكتف، وأخيرا إلى القبضة. ضربة الإنش هي لكمة قادرة على إيصال كمية كبيرة من القوة، لكن الفرق هو أن كل هذا يحدث ضمن مسافة قصيرة للغاية، عكس اللكمة العادية، وذلك عن طريق خفض الجسم قليلا واستخدام زخم دوران الورك لسحب الطاقة من الأرض وإيصالها إلى القبضة، ما يؤدي إلى إطلاق لكمة مدمرة في جزء من الثانية. لأن الفكرة من هذه التقنية هي إيصال ضربة فعالة بدءا من أي نقطة تكون فيها اليد. هذا يظهر إتقان بروس لي للقوة الانفجارية وقدرته على توليد أقصى قوة من مسافة قصيرة، كما يظهر فعالية تدريباته في بلوغ الإتقان البدني وتحويل الجسم إلى سلاح فتاك. هكذا كانت تدريبات بروس لي فعالة ومبتكرة. I mean, you gotta put the whole hip into it and snap it and get all your energy in there and make this into a weapon. قبل الانتهاء لدي هذه الملاحظة: ضع في اعتبارك أن محاولة أداء هذا النوع من التدريب لا يتم برغبة عشوائية وقرار سريع، حيث كان بروس طالبا مهووسا بعلم القوة، وكان لديه دافع عنيد لفعل كل ما يلزم لاختبار ما يمكن أن يصل إليه الجسم البشري من إتقان وقوة. وعلى عكس ما يعتقده الكثير أن بروس ولد بقوة خارقة وقدرات لا يمتلكها غيره، أود أن أوضح أنه في البداية كان مجرد فتى عادي، ولكن بدافع قوي ورغبة جامحة ليصبح أقوى وليتفوق على غيره إلى أن حقق مراده. فما هو دافعك؟ You have to train. You have to keep your reflexes so that when you want it, it's there. When you want to move, you're moving. And when you move, you are determined to move. Not taking 1 inch, not anything less than that. If I want to punch,
I'm gonna do it, man, and I'm gonna do it, you see. So that is the type of thing you have to train yourself into it, to become one with the, you think? آمل أن تكون قد استفدت من هذا المقطع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.